مميزات برنامج داهو اي ام كاد. أول مميزة معنا هي الحشو المركب، فهو بكل سهولة يمكن إنشاء رسومات مغلقة ومعقدة، ويعمل البرنامج بذكاء لصنع غرز حشو لتعبئة الرسوم والأشكال. كما يمكننا ملء الغرزة المسطحة وتعبئة الحشو بنمط الستان وغيرها من أنماط الحشو. ثاني مهمة وهي تحميل الصور، يمكن تحميل الصور كخلفية، وهذا يجعل عمل أفلام التطريز أسهل. ثالثا رسم حواف الأشكال، يمكن من خلال تقنية الوظيفة المسننة تصميم أشكال ثلاثية الأبعاد أو لتوضيح تفاصيل الورود بشكل أدق، كل ذلك في خطوة واحدة، على عكس عمله بشكل يدوي والذي يستغرق تنفيذ الوظيفة المسننة وقت أطول بالمقارنة مع البرامج الأخرى. رابع شيء تخصيص الزوايا، نستطيع ضبط نتائج المعالجة في الزوايا عن طريق تخصيص حواف الزاوية، كما يتم دعم اثنين من تأثيرات الزوايا بما في ذلك الزوايا المائلة والحادة. خامس شيء حشو الغرز المسطحة، يمكنك من تعبئة أحد جوانب التصميم إلى الجانب الآخر، وهذا ما لا تجده في طرق التعبئة التقليدية. سادس ميزة هي الحشوة الجزئية، في منطقة تصميم مغلقة يمكنك ملء دبوس التشغيل على النماذج المتساوية البعد بشكل عشوائي، كما يمكنك ملء المنطقة المغلقة بخط الموجة. سابع ميزة هي الحشو المميز، تمكنك من خلق تأثير حشو لحركة موجة الماء، كما يدعم البرنامج موجات الماء المفردة والمزدوجة، إضافة إلى إمكانية تخصيص تأثير موجات ماء بحرية. ثامنا الاستنساخ الأفقي والعمودي، بعد تحديد مسافة النسخ الأفقية والعمودية يمكنك النسخ بسرعة في 4 اتجاهات، أعلى وأسفل ويمين ويسار، وذلك باستخدام مفاتيح الأسهم فقط. تاسع ميزة تكرار المصفوفة، بإمكانك نسخ سلسلة من الأشكال بطريقة دائرة أو مستطيل أو غيره. عاشر ميزة هي غرزة زجزاج متعددة، وذلك من خلال الغرز لتطريز الزجزاج المسطحة، كما يمكن تحقيق تأثيرات غرز التطريز بالخيوط السميكة وتحديد مسار الغرزة للزجزاج في اتجاه واحد أو في اتجاهين من خلال الإعدادات. 11 غرزة التعبئة المركبة، مشابهة نوعا ما للحشوة الجزئية، ولكن تختلف في طريقة التعبئة للمنطقة المغلقة، فهي تقوم بالتعبئة بخطوط متوازية داخل الشكل المغلق، ويمكن تعديل الإزاحة بين هذه الخطوط. 12 إزاحة تصميم معين، إنشاء عدد محدد من الكائنات الموازية للرسم البياني الأصلي على مسافة واتجاه معين، وبالنسبة للأشياء المغلقة تستطيع تحديد ما إذا كان تريد التوصيل حلزونيا أو لا، ومن الممكن تحديد طرق اتصال مختلفة للكائنات غير المغلقة. 13 التجزئة المخصصة، جعل منحنيات مخصصة أو أكثر كخطوط تجزئة، واستخدام خط التجزئة هذا لتقسيم الأنماط المكتملة، وذلك لجعل تأثير الأوراق أو البتلات طبيعية أكثر. 14 تجزئة المنحنى، يمكنك عمل منحنى مخصص أو أكثر كخطوط مجزأة، واستخدام خط التجزئة هذا لفصل الرسومات أو الكائنات، وفصل الرسومات أو الكائنات الأصلية إلى رسومات أو كائنات متعددة. 15 وضع حواف مسننة مختلفة للرسومات، يوفر البرنامج مجموعة متنوعة من طرق معالجة الحواف المسننة، الأسنان الأحادية المسننة والثنائية المسننة، المعالجة حسب معامل التكبير وعدد التموجات. كذلك يمكنك من ابتكار مؤثرات خاصة.